هالة من القداسة لطالما أحاطت بالألعاب الأولمبية. في الافتتاح والختام بقي اليسير مما يذكر بطقوس وشعائر بدأت قبل آلاف الأعوام، تتضمن المسرح والموسيقى والاحتفاء بالأبطال وقدراتهم الخارقة، ما يبقي الأولمبياد التي تستضيفها اليابان بنسخة 2021 أحد أضخم الأحداث المعاصرة المرتبطة بالأساطير الإغريقية، وكأن كل بطولة أولمبية هي إعادة إحياء لروح عبادات اندثرت منذ آلاف السنين، تركز على القوة والصحة والجاذبية الجنسية. ورغم أن شعار الألعاب الأولمبية الحديثة المشاركة هي الانتصار، يبدو أن الأمس السحيق ما كان شبيها باليوم، مع مفارقة أن أحد أساطير تأسيس الأولمبياد في اليونان القديمة ترتبط بأول حالة غش حدث بتاريخ هذه البطولة المغرقة بالقدم، عندما رشى متسابق سائس عربة الملك ليخرب العجلات فقتل الملك، فكانت عقوبة الغشاش إحدى أقسى عقوبات الرياضيين الأولمبيين بالتاريخ. فما قصة الألعاب الأولمبية القديمة؟ وكيف كانت أغرب طقوسها الأسطورية؟ أولمبياد قبل التاريخ. في وقت يعد النبيل الفرنسي بيير دي كوبرتان محيي العصر الجديد للألعاب الأولمبية في أواخر القرن التاسع عشر، لكن بداية الألعاب الأولمبية كانت قبل كوبرتان بآلاف السنين، وتحديدا في عام 776 قبل الميلاد، عندما ظهرت الأولمبياد للمرة الأولى في اليونان القديمة، وسميت بهذا الاسم نسبة لمدينة أولمبيا اليونانية التي كانت مركزا للعبادة. وبحسب مؤرخين فإن الألعاب الأولمبية كانت مهرجانا لتكريم زيوس كبير آلهة اليونان وسيد البرق، كما كان حاكم جبل الأوليمب أعلى قمم اليونان ومسكن الآلهة الرفيع، فيما تم اختيار مدينة أولمبيا المقدسة مكانا للمسابقات على اعتبارها ملاذا آمنا لعابدي زيوس. ومن شدة الطقوس الإيمانية المفروضة بالمنافسات الأولمبية، كانت تعلن هدنة بين المدن اليونانية المتحاربة لضمان انتقال الرياضيين بأمان، وتتخلل المهرجان طقوس دينية وتقديم أضاح للآلهة طلبا للنصر قبل بدء المنافسات في واد مليء بالأشجار، حيث أقام الإغريق التماثيل وشيدوا المعابد في بستان خصص لعبادة زيوس، وكان الفائزون يكللون بأكاليل من أغصان الزيتون التي كانت تنمو خلف معبد زيوس، بشرط أن يسير الفائزون حول البستان الذي كانت تقام فيه المنافسات وتصاحبهم الموسيقى والغناء، قبل أن يتوجه المنتصرون إلى مدنهم ليستقبلوا فيها استقبال الأبطال. ولم تشهد دورات الألعاب الأولمبية القديمة أي توقفات حتى أثناء الحرب الفارسية، حين أقيمت الدورة عام 480 قبل الميلاد. ورغم عدم توقفها، لم تعد دورة العام 364 قبل الميلاد دورة أولمبية، بعدما استولى الأركاديون على مكان إقامة الدورات وأعادوا تنظيمها. في العام 146 قبل الميلاد سيطر الرومان على اليونان وفرضوا سيطرتهم على الدورات الأولمبية، لكن هذه الدورات بقيت تقام كل 4 سنوات حتى عام 393 للميلاد، حين ألغاها الإمبراطور البيزنطي المسيحي تيودوروس الأول، لتتوقف الدورات الأولمبية بعد نشاط دام 1170 عاما. أساطير الأولمبياد. تختلف الأساطير وتتباين حول مؤسس الدورات القديمة للأولمبياد، فتشير إحداها إلى أن الملك بيلوبوس هو مبتكرها، أن هذه المهرجانات الرياضية الكبيرة كانت تقام لتخليد ذكراه وأمجاده. وبحسب هذه الأسطورة فإن بيلوبوس وقع في غرام ابنة الملك أوينوماوس، وكان الملك يخوض سباقا بالعربات الحربية مع أي شخص يتقدم للزواج من ابنته، حيث كان الملك ماهرا بقيادة العربات لدرجة يستحيل حتى الآلهة التغلب عليه، وكان يقطع رأس الخاسر فورا بعد نهاية السباق. ما حدا بيلوبوس التآمر مع خادم الملك ورشاه لاستبدال مسامير عجلات عربة الملك بالشمع، وفي يوم السباق ذاب الشمع تحت حرارة الشمس وتفككت العربة وسقط الملك ومات.
وحينها تزوج بيلوبوس ابنة الملك فعلا، وقرر إقامة الألعاب الأولمبية للاحتفاء بنصره، مع معاقبة السائس كأول غشاش في الأولمبياد برميه من أعلى قمة جبل شاهق باليونان. أما الأسطورتان الأخريان لتأسيس الألعاب الأولمبية فتتمحوران حول زيوس. فتقول الأولى أن مدينة أولمبيا كانت المكان الذي حارب فيه زيوس أباه كرونس وتغلب عليه، ثم أعلن قيام الألعاب احتفالا بالنصر. وتقول الثانية أن هرقل أعلن قيام الألعاب الأولمبية حين نجاحه في إتمام مهامه الشهيرة تكريما لوالده زيوس. وما زالت الشعلة الأولمبية التي توقد حتى وقتنا الحالي بمدينة أولمبيا عند افتتاح كل دورة ألعاب أولمبية في موعدها الحديث كل 4 سنوات رمزا للموقع التاريخي للمسابقات عند آثار معبد هيرا، حيث كانت تقام شعائر إضاءة الشعلة قبل نحو 2700 عام بوقت اللهب في مراسم تحاكي طقسا كانت تؤديه عذارى فيستا، وهن كاهنات متعبدات لآلهة الموقد فيستا، وكن يكرسن حياتهن لإبقاء شعلة الآلهة حية. في وقتنا الراهن تتولى 11 شابة تمثيل الشعيرة ذاتها، فيضيئن الشعلة كما كانت تضاء في الزمن الغابر من خلال انعكاس أشعة الشمس على وعاء معدني، ما يحفظ رمزية الشعلة في أسطورة بروميثيوس الذي سرق النار من الآلهة ليعطيها للبشر، فكان العقاب على سرقته شديدا، إذ قضى زيوس بربطه إلى صخرة وأمر نسرا أن ينهش كبده إلى ما لا نهاية. غرائب أولمبياد قبل التاريخ. رغم أخذ البشر الحاليين السباقات الأولمبية من أسلافهم بالعصور الغابرة، لكن الأولمبياد سابقا لا يشبه أبدا الأولمبياد الحالي، خاصة مع وجود طقوس غريبة سابقا بينها الطقوس الدينية الحيوانية. فكانت مراسم الألعاب الأولمبية تبدأ حين يدخل الرياضيون إلى المعبد والوقوف أمام تمثال زيوس العظيم، والقيام بالقسم فوق قطعة من لحم الخنزير بأنهم سيتبعون قوانين اللعبة. ومع حلول اليوم الثالث كان الكهنة يذبحون 100 ثور في مذبح زيوس، بعضها يؤكل، أما الباقي منها يتم حرقه كنوع من التضحية للآلهة. ومن الطقوس الغريبة فيما مضى تناول خصيتي الأغنام خلال المسابقات، إذ آمن اليونانيون القدامى بوجود صلة بين الخصيتين والرجولة. وما زال من أغرب طقوس الأولمبيات القديمة خوض المتسابقين الألعاب الأولمبية وهم عراة، معتقدين أن البربر هم فقط من يحاولون إخفاء عورتهم، وكنوع من إظهار القوة والتأكيد على دور الجسد ومظهره في صورة البطل. كما كانوا يقدمون العروض قبل البدء بالمنافسات بسكب زيت الزيتون على أجسادهم والاستعراض أمام الحاضرين، ليتناغم مع وصف الأساطير معظم الأبطال سواء كانوا من البشر أو الآلهة بأنهم كانوا أقوياء وحركتهم خفيفة وجذابون جنسيا. وهذه هي الصورة التي يحاول معظم الرياضيين تحقيقها إلى يومنا هذا، ما قد يعد استمرارا للتشبه بتماثيل الإغريق المنصوبة ل3 آلهة في الساحات والصالات الرياضية، وهم هرقل وهورمز وآيروس، إذ يرمز هرقل للقوة العضلية، وهورمز للخفة والسرعة، وآيروس للجاذبية الجنسية. كما كانت الدعارة أحد أهم طقوس انطلاق الأولمبياد، فتسافر النساء من جميع أنحاء البحر الأبيض المتوسط إلى اليونان لإحياء اللذة الجنسية بالأولمبياد ولجني مبالغ ضخمة خاصة في الأيام ال5 الأولى. أما أغرب وأكثر مسابقات الأولمبياد في العهود الغابرة إثارة كان سباق العربات الخطير لمراحل لا تصدق، ورغم أنه عادة ما يكون هناك نحو 40 عربة على المسارات، كانت تنتهي هذه السباقات بعض الأحيان بعربة واحدة بعد تحطم بقية العربات ومقتل المتسابقين على متنها. لا يقتصر تكريم الأبطال الخارقين الفائزين في نهاية الأولمبياد على أكاليل الزيتون وبناء التماثيل على شرفهم وكتابة القصائد والأغاني لهم وإعطائهم المال وإعفائهم من الضرائب، بل يتعداها إلى طقس غريب يقوم على هدم جدران مدينة الشخص الفائز، على اعتبار أن المدينة ذات الرجال الشجعان والأقوياء لا تحتاج لجدران لحمايتها، وذلك قبل أن يتم إعطاء الأولمبيين الفائزين.
شرف المشي فوق الأنقاض. وأنت، هل تعرف غرائب وأساطير أخرى ارتبطت بأولمبياد العصور الغابرة؟